صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. واليوم كما نقولوا دراسي للدراري البنات، حبيت ندير لكم مقتطفات خفيفة هكا البنات. كنا هكا الصباح نضنا جوية 7 تاع الصباح، كل ما تنوض ماما الصباح توكل الحمام هكذايا يجوا ياكلوا، ترمي لهم الطعام الروز هكذاك يجوا ياكلوا صدقه، يعني يجوز فيهم الصدقة يا البنات في الحيوان. هذه هي كل يوم الصباح يجوا الصباح بكري ماما ترمي لهم وهما ياكلوا كما نقولوا في الحيوان جوز. هذه هي هما واحد الحيوان ولا غير، شوفوا كل يوم يعرفوا البلاصة ويجوا صباح ربي ياكلوا. هنا كنت وجدت حوايج تاع وليدي نهار ما قبل في الليل وكامل ورحت يعني لبست له كامل وبعثته للمسيد. يعني في وليدي ما نكتبش عليكم، ما نزيدش نبينو في les réseaux، c'est pour ça ما حطيتش مقتطفات عليه هكذاك. يعني je préférence وليدي ما يبانش في les réseaux، هو اصلا ما يحبش والعين تقبتني، ما نكذبش عليكم البنات تقبتني العين انا وليدي، c'est pour ça وليدي ما يزيدش كاع يبان. رحت هكا نحضر الفطور تاعي، درت خرشف اليوم، درت خرشف ابيض البنات باللحم، واش نقول لكم جا يدوب في الفم، بابا هبل عليه اليوم. درت les morceaux تاع اللحم، حبه بصل تكون كبيرة، شوية تاع السمن، سكنجبير، فلفل كحل، وشوية تاع القرفه، هذا ما كان، والملح bien sûr. نقليو هذاك اللحم تاعنا بطباعيتو ونديرو الحميصه، يجي خرشف واش نحكي خفيف، يجي بنين. و en même temps الخرشف تاعي كانت نقيتو درتو هكذا يغلي بنص برج هكذا تاع قارص، يجي وصفه خفيفة بنينه البنات. هاكو تعرفوا دوك دخول المدرسي، الواحد يحر واش يطيب ويطيب واش ياكلوا وليداتو. انا يعني والله غير وليدي ما انا وليدي ما ياكلش اللحوم، درت له هكذاك زوج بريجات برك تاع بطاطا، خلي شوفوا دفق لي الملح فوق في الفرنو. كنت درت هكذاك شوية تاع الحميصه كيما راكم تشوفوا، شوفوا هكذا. ومن بعد حكمت هذاك الخرشف تاعي، صفيته ودرتو يطيب مع اللحم باش يطيب يولي لكم طايب الله الله كي تاكلوه. درت هكذا مرقت بالماء سخون bien sûr، وغطيت la cocotte تاعي وخليت الخرشف واللحم حتى يدخل لهم الطياب باش ندير لهم البطاطا. شوفوا هنا كي يدخل لهم الطياب حطيت ماما هكذا البطاطا، ومن بعد كي تكمل طيب البطاطا نديروا لها رشه تاع المعدنوس وعصره تاع القارص ونحطوها للفطور bien sûr. شهية طيبة كيما راكم تشوفوا. هنايا كنت درت سقيتها في تبسي هكذايا وقليت شوية لحم هكذا les entrecôtes هكذايا قليتهم وجوزنا فطورنا bien sûr مع قريعه تاع حمود الله الله باردة. واش نحكي لكم، شهيتكم في الجنة. والعشيه كنت خلطت شوية طمينه كانت عندي، شربت بها قهوة تاعي تاع العشية، سلكت بها نهاري puis c'est tout. هذا ما كان، نقول لكم ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo. ما تنساوش ديروا les j'aime، partage الفيديو و les commentaires البنات، مانيش كاع نشوفكم حاضرين في les commentaires. في فيديو اخر ان شاء الله يا ربي.